السلام عليكم. نجيو نكملو هاد ليكزامان. المهم معاكم قناة دروس جامعية اللي كيهضر هو محمد مفتاحي، طالب في كلية العلوم والتقنيات. كنخدمو على واحد ليكزامان ديال النورمال ديال مسيو اكساس في ستير الرشيدية ديال ستركتور دو دوني اون سي. وصلنا لا كيستيون نيميرو 4 اللي كتقول لك نديرو واحد الفونكسيون ديال افيش كرواسون بولينوم. هذا هو البروتوتيب ديالها. قالك هادي واحد الفونكسيون كي افيش ان بولينوم بي اون اوردر كرواسون دو ليكسبوزون دي مونوم. يعني شنو اون اوردر كرواسون؟ يعني خصني نافيشو له مثلا بي دو اكس هكا، ونبدا من الصغير من اكس على بيسونس زيرو، هادي ا زيرو بلس ا ان اكس على بيسونس ان، ا دو اكس على بيسونس دو، حتى نوصل المهم حتى تسالا البولينوم. كي غندير لها هكا باش نافيشيها ضروري يعطيني داك لوتيليزاتور بولينوم، داكشي علاش درنا هنا بين قوسين. وهي دو تيب فويد حيت ماغاديش نغوطوني والو، غير نافيشي وصافي. واخا هي تكون بحال هكا فويد افيش اوتر كرواسون بولينوم بولي بي. واخا دابا هو عطانا واحد البولينوم بي، خصنا نافيشيو لي زيليمون ديالو. وهاد البولينوم بي على حسب داكشي اللي عطانا هو في هادشي راه هو اصلا مستف باغ اوتر كرواسون. يعني الديبي ديالو ليكسبوزون ديال الديبي هو اصغر اكسبوزون، وديال الثاني كبر اكسيتيرا. هو قايلها هنايا لي مونوم اباريس دو لا ليست باغ اوردر كرواسون دو ليكسبوزون. يعني باش نافيشيوها باغ اوردر كرواسون يكفي اننا نبداو من الديبي حتى نمشيو للفان ونبقاو نافيشيو. باش نبداو من الديبي ونوصلو للفان خصنا شي حاجه اللي تبدا من الديبي وتسالى بالفان. هذا هو واحد الكورسور اللي غادي نديكلاروه عاوتاني. الكورسور هو غادي يبقى يمشي من ليليمون الاولاني حتى ليليمون الاخراني، يعني حتى هو يكون اليمون. يعني خصنا نديكلاروه هادو تيب اليمون كورسور دي تيب بوينتر غنكتب شي سميه اخرى هاكا كي ار تي صافي. دوك كي ار تي هو زعما داك الكورسور بلا ما نكبر السميه. واخا قبل ما نديكلاريو هاد ليليمون غنحيدو هاد البولينوم اللي عطانا. خصنا بعدا نشوفو واش شي بولينوم فيد ولا شي بولينوم عامر. الا كان فيد راه ما عندنا ما نافيشيو. يعني غادي نديرو لا كونديسيون اف بي ايكالا نول برانت اسيدي راك عطينا بولينوم فيد ولا بولينوم نول. المهم اللي درتوها هي هاديك. يلا زايد غادي نديكلاريو داك ليليمون الكورسور لو كورسور. وغادي نبداو. هاد الكورسور غيكون لا فالور الاولانيه ديالو هي الديبي ديال البولينوم كورسور ايكالا بي ديبي صافي. نديكلاري واحد اي علاش حيت بغيت نمشي من حتى يتساوي البولينوم، يعني غنمشي حتى لاطايل. غندير فور اي ايكالا زيرو اي انفيرور بي تايل اي بلس بلس. اش غادي يدير؟ غادي يبقى يافيشي لنا البولينوم. يعني في هاد البوكل غيبقى تبدا لافيشاج. يعني من الاحسن نجي هنا قبل منها ندير له برانت بحال هكا بي دو اكس ايكال هكا بي دو اكس ايكال زعما هي غادي تبدا دابا في ليكرون تبان بي دو اكس هكا بي دو اكس ايكال، وغيبقى يتسنى. غادي نجيو نافيشو لي ليمون الاولاني. دابا الكورسور راه في الديبي ياك، راه هنايا غادي يافيشي لنا شنو؟ برانت
هذا ا هو الكويفيسيون دو تيب شنو؟ لو كويفيسيون دو تيب شنو؟ دو تيب دوبل، يعني دوبل راه بحال الفلاوت. غادي نديرو بورسونتاج اف حداه اكس، اكس نيت هاكا باش يافيسها بحال هاكاك، اكس à la puissance l'exposant à la puissance l'exposant راه دو تيب شنو؟ دو تيب اونتيي بورسونتاج دي. وغادي نجي هاد اف شنو هو؟ هو داك الكورسور اكسبوزون كويفيسيون بي، كويفيسيون، وهذا بورسونتاج دي هو شنو؟ هو فيرغول لو كورسور ليكسبوزون. صافي، وغادي نفيرميو ندير بوان فيرغول. ها هو دابا افيشا ا، غادي افيشي دابا بالنسبه لهنايا مثلا افيشي ا زيرو، ا زيرو اكس بحال هكا افيشا اكس على بيسونس زيرو، حيت اكسبوزون تما يقال زيرو هاكا افيشي. غادي ننتقل لي من الاخر باش انت خصو شي بلوس هنا، يعني خصنا نزيدوها، غنزيدوها هنايا حدا بورسونتاج دي هنايا. هنا قبل ما نسدو هادو صافي. ايوا دابا هو افيشا خصو يمشي لي من الاخر في هاد لابوكل نيت نفسها. غادي نديرو له بلي داك الكورسور غيبدل راسو يولي كورسور ايكال كورسور سويفون. ها هو داز لينا من الاخر، غادي تعاود لا بوكل غيولي ايكال ان، غيجي غيلقى هنايا غيدير كورسور كويفيسيون غيافيشي لي هو ان اكس على بيسونس ان، وغادي افيشي هنايا عاوتاني وغيافيشي موراه بلوس. صافي، وغنسدو لاكولات. دابا ندوزو هو دابا افيشاها، واش مازال شي كا؟ مازالش، صافي هادشي اللي كاين. هاد إلز نحلو لها هادي لاكولات ديالها هنايا ونزيدوها هنايا ونزيدو لا فونكسيون. السؤال الاخر ديال افيشاج اون اوردر ديكرواسون، نافيشو لو بولينوم ولكن اون اوردر ديكرواسون، هي بحال هادي نيت، غير هاد البولينوم راه اون اوردر كرواسون ياك، وراه اون اوردر كرواسون. باش نافيشو اون اوردر ديكرواسون خصنا نبداو من اخر اليمون اللي هو ا ان اكس على بيسونس ان، يعني خصنا نبدا من الفهم، ما نبداش من الديبي. يعني هادشي كامل غيبقى غير هنا تحيد هاد كرواسون غتولي ديك كرواسون. واش البولينوم فارغ؟ الا كان فارغ البولينوم فيد يقال نول. يلز ليليمون ندير واحد الكورسور، ولكن هاد الكورسور ما يبداناش من الديبي ديال البولينوم، يبدا من الفان، من الفان ديال البولينوم بوان فيرغول. عاوتاني برانت في نيت بي دو اكس بين بي دو اكس نيت فور اي ايكال زيرو، اي انفيريور نيت بي تايل نفس الحاجه، حيت لا تايل راه بحال زعما متحكمينش باش نديرو سوبيريور ولا. برانت بغينا نيت الكويفيسيون عاد ليكسبوزون ديالو، ونجيو للكورسور ونيت ويساوي الكورسور ماشي سويفون، حيت الا درنا سويفون ديال الفات ايكال نول، غنحيدو سويفون ونستعملو داك دوبلومون شيني بريسيدون حتى نوصلو عاوتاني نول ديالها، حيت راه فيها بريسيدون فيها سويفون. صافي، هذا هو الجواب ديال السؤال 4 والسؤال 5. يلا الفيديو الجاي ندير لكم السؤال الاخراني ديال الديريف ديال البولينوم، حتى هو ساهل.